السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خوتي الأعزاز مرحبا بكم في قناتكم محمد آدم. المهم خوتي كاين هنايا رانا في هذه l'adresse، هاي l'adresse اكتب هذه تعرفوا راني في مدينة أوفنبورغ. كاين هنا يا خاوتي البورش، حبيت برك نستفتحوا بهم. المهم انا ما جيتش نصور البورش، جيت نصور لكم فولكس فاغن، parce que la maison فولكس فاغن متلاصقه مع la maison بورش ومع la maison سكودا. وسكودا راك تعرف سكودا هي تابعه، اللي يعرف طوموبيلات على بالو باللي سكودا راهي تابعه الفولكس فاغن. المهم ما قدرناش نخرجوا منها. المهم خاوتي العزاز حبيت برك نوري لكم باللي خاوتي السيارات في المانيا ما راهمش يتباعوا، ما راهمش يبيعوا بزاف، معناتها راهم ناقصين، البيع تاعهم راه ناقص. كيما نقول لكم دائما وابدا، صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم صل عليك يا رسول الله. مثلا خاوتي اذا تشفاو هذه الباصات هذه تشفاو لها خضراء، هذه ما كاش اللي ما يشفالهاش، لا يتبع فيا verboten هذه خاوتي، هذه ال verboten دوكا عندي اكثر من 3 شهور ملي صورتها وما زالت هنايا، والسومه تاعها 62,000 كيما ذاك النهار. هم دايرينها باللي من ذاك العام وما دايرينها 62,000 ودايرينها باللي منقصينها. راكم فاهمين خاوتي؟ معناتها حبيت نقول لكم باللي الاسعار خاوتي كاينين طوموبيلات اللي ما همش يتباعوا لهم. راكم فاهمين خاوتي؟ مثلا نبداو بهذه السيارة هذه، هم كاتبين باللي Aktionspreis، معناتها كانت دير 43,000 رجعوها ب 36,000، 150 PS، سنة الصنع 1.5 الموتور تاعها، سنة الصنع ومنها ما همش كاتبين، ما راهمش كاتبين خاوتي، يمكن جديدة ما بصح انا شايفها من قبل. هذه ثاني خاوتي راهم دايرينها باللي راهم ناقصين لها تيغوان خاوتي، ناقصينها 10,000 اورو، من 49,000 رجعوها 39,900. تيغوان Elegance 2.0 TDI. خاوتي كاينه حاجة برك باش ما تكونوش، باش ما يكلخولكمش، كما قال احد الصحابة انا لست بالخبي ولا بالخبي يخدعني، انا مانيش حيلي والحيلي ما يخدعنيش. ماشي معناتها كي راهم دايرين باللي تخفيض ومنك شغل نامنهم، انا ما نامن حتى واحد. انا ندخل الانترنت وندخل ونقرا على الطوموبيل شحال تسوى ال prix تاعها، اذا صح تسوى 49,000 وهما راهم دايرينها ب 39,000 سما صح ال prix راهم ناقصين له. واذا خاوتي باللي ما كاين والو معناتها ما درنا والو، معناتها تسمى راهم يكلخوا لك، يقدر يزيد لك ي gonfler لك في السعر ومن بعد يدير لك تخفيض. راكم فاهمين خاوتي؟ المهم ال matériel الله يبارك، الدنيا مدنيا. هذه تيغوان R-Line 2.0 TDI دير خاوتي 55,000، 1,100,000,000 جزائرية. هذه جديدة، هذه ما شفتهاش من قبل، هذه ما شفتهاش من قبل يا العزيز الويز. D'accord. اخ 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 اقسم بالله قريب طحت. المهم باش تشوفوا برك الشبوب والهبوب كاينين ثاني منا. انا جيت لهذه la maison قلت لها على وعاسك ما راهم دايرين Angebot ولا شو راهم دايرين تخفيضات ولا هذه ID 3 هذه. انا دائما نجي ونقرعج وخطر خطرات ن comparer في الدار خاوتي ما فيهاش ال prix هذه ما كنا نصوروها. نجو لهذه هذه تاع مولاها، نشوفوا هذو الجولف. دوكا اللي حاب يعرف ال prix تاعهم الحقيقي خاوتي تعاود تولي les vidéos الاولانية اللي صورتهم لكم. هذه جولف 8، على بالكم بلي انايا ما تعجبنيش بزاف، الشكل تاعها مقلبز بصح خاوتي على باليش نحسها السومه تاعها غالية على شغل جاب لي عقلي فولكس فاغن خرجت هذه وما نجحت لهاش. ما شفت حتى الماني انا كاسبها، شفت واحد خطره يسوق فيها كي شفتو لقيتو فيليبيني ولا شينوي ولا تسمى اللي يشريوها الالمان. لو كان جات ناجحة. تلقى الالمان شارينها بزاف. المهم خاوتي، هذه Golf Life 1.5، 131 PS، ومن الجهة اليمنية وين الثلج اللي راهي العام تاعها. المهم هذه 2020 ماشي 2021، 2020. هاي دايرينها 26990، زعما مخفضين لها، بصح انا من بعد نروح نقرعج في الدار ونشوف est-ce que مخفضين لها ولا ماشي مخفضين لها. 27000 قول، معناتها 4 540 مليون جزائريه. وهذه اللي منا هذه ثاني عم دايرينها باللي كاينه تخفيض، عم دايرينها باللي كاينه ثاني مخفضينها. خوتي الله غالب، سمحوا لي اذا الصورة جاية كشغل هنايا كشغل مدوره، على بالكم parce que راني نصور بال GoPro، راني نصور بهذه الكاميرا الصغيرة هذيك. معليش قلت نسيها، عندي بزاف ما سيتهاش. المهم خاوتي هذه 1.5 Golf United واسمها، 150 PS، 2020 سنة الصنع. خاوتي كانت تسوى، هاي اللي شحال كانت تسوى، وها شحال رجعوها تسوى، رجعوها تسوى 31900، قولوا قريب 32000، معناتها 620 مليون، 620 مليون هذه هي. ومن بعد يجوا لهذو، يجوا هذو، هذه ثاني بولو، هذه خاوتي هذه بولو ثاني حبه شابه، بصح حنا نحوسوا على السومه مش على الشبوب، الشبوب على بالنا بلي شابين. Comfortline 1.0 خاوتي، الموتور تاعها 1.0 1.0. شحال كانت تسوى؟ كانت تسوى 23880، رجعوها 21900، معناتها قريب 22000، 440 مليون جزائرية. نطلوا عليها لداخل، وكي نطلوا عليها لداخل انا حاسس قلت لك كاع كيف كيف، ما كاش حاجة زعما، ما كاش حاجة كيما يقول الماني besonderes، ماشي حاجة، ما كاش حاجة زعما هكذا واو. vitesse و volant ما باش اذا كانت بال cuir ولا كانت بوسمو. المهم خاوتي هذه ثاني Polo Comfortline خاوتي، كانت تدير 22000 ورجعوها ب 20490، معناتها رجعوها ب 410 ملايين. هذه هي، ما كاش حاجة كبيرة خاوتي. انا جيت نصور، قلت اليوم نصور ونشوف الاسعار اذا راهم منقصين لهم، ما راهمش منقصين لهم. هذه خاوتي ثاني كانت تدير 28000، رجعوها 26000، ماشي بزاف ناقصه. T-Cross 1.0، الموتور تاعهم نقصوهم الكاع رجعوهم صغير، بصح مليح، 110 PS 2020. وكاينه هذه ثاني ايم بدا البرد. هذه ثاني خاوتي منقصين لها 2000 اورو، كانت 25000 رجعوها ب 23000. بالكاميرا هذه ما يبانش مليحة، والله ما تعجبنيش الكاميرا هذيك. خاطر نشوف نجيب ال marteau ونضربها، اقسم بالله العظيم خطرت تبلوكي لي، خطرت دير فيديو ومن بعد تكلخ لك ما تبين لك والو. المهم خاوتي، المهم الطوموبيلات هذو اللي راهم فيهم الثلج، انا ما نتوشيش الثلج خاوتي، راه البرد بزاف والله. راه يدي غير déjà غلاصات، راني نصور déjà غلاصات. كاينين هذو ما فيهمش الثلج. هذه خاوتي ثاني كانت تدير 33000، رجعوها ب 28000. 1.5 T-Roc Sport 2020 150 PS. وكاينه هذه ثاني كانت تدير 42000، كانت هذه تدير 42000 اورو خاوتي. هذه T-Roc Sport ثاني 2.0، هذه ديازل خاوتي. ها ليك شحال كانت تسوى؟ كانت تسوى 42450، رجعوها 35900، قريب 720 مليون، 190 PS والدنيا مدنيا. وهذه ال Verboten هذه اللي بدينا بها ونكملوا بها، هذه 62000، مليار و200 مليون Alltrack. المهم خوتي شو نقول لكم، تهلاو في روحتكم، نتلاقوا في ساعة زينة يا الناس الزينين. وهذه هي وهذا هو، كملنا الفيديو، ما كاش جديد ما كاش المفيد، حنا حبينا نفيدوكم. جيت انايا اني قلت لك واحد 25 كيلومتر، جيت قلت لعل وعسى كاش ما نلقى لكم كاش offre، كاش عفسه، كاش، راكم فاهمين. ما كاش خاوتي، الله غالب. تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، نتلاقاو في ساعة زينة الناس الزينين. السلام عليكم. ما تنساوش الاشتراك، ما تنساش تبارطاجي. وضرب الله يدعم خوك يا جدك. صلي على الرسول، السلام عليكم.